اول شيء بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على اشرف المرسلين. معكم رئيس النادي الرياضي الهاوي لتكوين المواهب الشابة بوقادير لكرة القدم واضح ثابت نور الدين. حاليا رانا متواجدين اليوم صباح يوم الاربعاء هنا في المسبح الجواري لبلديه بوقادير، يعني تنفيذا لبرنامج النادي المسطر، يعني وبعد انتهاء الحصص التدريبية والخرجات الكروية والدورات وما الى ذلك. حاليا رانا مبرمجين هنايا حصة تدريبية هنا بالمسبح الجواري، يعني رانا في période transitoire، رانا في المرحلة الانتقالية من موسم الى موسم اخر، يعني لازم نبرمجوا اكبر عدد ممكن من الحصص التدريبية الخاصة بالسباحه وما الى ذلك، اللي هي عبارة عن حصص ترفه على الطفل وتخليه يعني récupérer، يعني يسترجع ويحضر في نفس الوقت للموسم التدريبي الجديد. ومن هذا المنبر نشكر كل القائمين على المسبح البلدي، المسبح الجواري لبلديه بوقادير، وعلى راسهم الاطار السامي لخمي احمد. Bon، السلام عليكم، مرحبا بكم. بهذه المناسبة نغتنم هذه المناسبة ونشكر إدارة المسبح الجواري، على رأسهم السيد لخمي على هذه المبادرة، السيد أحمد لخمي على هذه المبادرة، وين عرضوا الشبان تاعنا تاع تكوين المواهب الشابة في المسبح تاعنا، نشكرهم. الفائدة تاع الحصة هذه تعتبر حصة ترفيهية وين الشبان يبدلوا على خاطرهم، يكسروا الروتين تاع كرة القدم. ما يخفالكش بعد مجهودات تاع موسم كامل، الشبان خدموا فيها، بذلوا مجهودات، جبناهم حصة ترفيهية يبدلوا جو ويكسروا الروتين تاع كرة القدم. السلام عليكم ورحمة الله، أنا اسمي التركي محمد علي. كانت حصة اليوم في المسبح البلدي لبلدية بوقادير، كان اليوم جيد، كانت مليحة وبصحتك. معكم محمد عزوز عون المكتب في مسبح بوقادير. نشكر كل العمال اللي راهم واقفين على المسبح الجواري ببوقادير، والشكر الخاص لمدير ديوان مركب متعة الرياضات. والحمد لله رانا قايمين بالعمل على اكمل وجه، منظمات دعوه هيا ما يقول لك ما شاء الله، والحمد لله انا ساهرين على اولادنا، راهم هنا فان راهم يجوا عندنا، رانا محافظين عليهم، رانا نخدموا، رانا سهرانين معاهم، رانا واقفين معاهم في كل المجالات على كل حال.